بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، فقد وقفنا في اللقاء السابق عند قول الله سبحانه: ذلك بما قدمت يداك. ذلك أي خزي الدنيا وعذاب الحريق في الآخرة. ذلك لا ظلما منا لك، ولكن أنت الذي ظلمت نفسك. ليه؟ ما ظلمناهم ولكن كانوا هم اللي ظلموها. طيب، وهل أخذناهم قبل أن نجرب هذا الفعل؟ لأن أصلك لما تيجي تاخد واحد، إذا أخذت واحدا بذنب ما تقولوش أنت عملت كده فأنا أعاقبك عليه، إلا إذا كنت قبل ذلك نبهته إلى أن هذا ذنب عقوبته كذا. لازم تقول له، لازم قبل ما تعاقب تقول ده عمل جريمة، وقبل ما تعملها جريمة لازم تكون معلمه قبلها ان دي جريمه. انما واحد يعمل اي حاجه كده وبعدين تيجي تاخده وتقول له انا عاجبك لانك عملت الشيء الفلاني، يقول لك طب ودي فيها ايه؟ انت قلت لي ان دي جريمه وانا اجترأت عليها؟ ما حصلش. يبقى اذا، ولذلك عندكم في القانون يقول لك ايه؟ لا عقوبه الا بتجريم، ولا تجريم الا بنص. لازم ينص على ان دي جريمه. احنا قلنا لكم الاول ان اللي يعمل كده يبقى ظالم. يبقى اذا احنا ما خدناكوش على رماكم، فجرمنا ونصصنا على التجريم وابلغناكم وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. خلاص احنا قلنا اللي عندنا. ذلك بما قدمت يداك. قدمت يداك هي الذنوب كلها تقديم يد بس. اما قال لك الذنوب اما اقوال واما افعال، واما حقد في القلوب كده ما ظهرش لا كده ولا كده، اما نفاق مثلا. لكن الاشياء في غالب حركاتها تزاول بالايه؟ بالايدي. نعم. ذلك بما قدمت يداك وان الله ليس بظلام للعبيد. ان الله ليس بظلام، فيه ظالم. لما تيجي واحد ظلم تقول هو ايه؟ ظالم. ما بتقولش هو ظلام، هو ايه؟ ظلم فهو ظالم. قال لك لا، في الفعل يبقى واحد، ولكن اللي تأخذ من الفعل أشياء. في مرة وصف عادي، ومرة وصف مبالغة، ومرة إيه؟ ولذلك احنا قلنا فرق بين كذا وكذا أي فرقا، وفرق بين كذا وكذا فرقانا. الله. يبقى إذن الفعل يبقى واحد، لكن ما ينشأ عنه ينشأ عنه إيه؟ أكل. احنا قلنا مثلا أكل فلان، هات الوصف منه وفلان إيه؟ آكل بس. لا، آكل بس. يبقى أكل فلان، يبقى فلان إيه؟ آكل. إذا الوصف. إنما بقى إن كان مبالغ في الأكل نقول إيه؟ أكال. أم ده فلان ده أكال، ولا فلان ده أكول. طب بتبالغ إزاي؟ قال لك المبالغة إما أن تكون في الفعل ما بيتكررش، إنما المرة الواحدة فيه مبالغ فيها. زي ما قلنا اللي بياكل الانسان يعني كده عاده ياكل رغيف، وواحد ياكل بلقة الطاقه 5 رغيفه، نبقى نقول ايه بقى؟ ده اكال. انما هو بياكل 3 طاقات برضه نقول عليه ايه؟ لانه بالغ في الحدث الواحد. وهو برضه بياكل رغيف، يبقى ما بالغش في الحدث، بس بدل ما بياكل 3 مرات كل 5. كل شويه يجوع ياكل رغيف، كل شويه يجوع ياكل رغيف، كل شويه يجوع. يبقى برضه اكل ولا مش اكل؟ بس اكل بايه؟ بتكرار الحدث. الحدث 3 مرات فطار وغدا، هو كرره كذا مره. مفهوم؟ طيب، او الحدث هو بس يبالغ ايه؟ يبالغ فيه. كل طاقه ياكل 5 ترغيفه 6 ترغيفه 10 ترغيفه، انما الثاني عمل ايه؟ كرر الايه؟ يبقى اذا المبالغه تاتي اما مبالغه في الحدث الواحد بان يزيد فيه فوق المعتاد، أو مبالغة في تكرير الحدث وإن لم يزد فيه فوق المعتاد. كانوا زمان يقدروها بالرغيف المعتاد، إنما بقى لما الرغيف بقى حصل كده الواحد بيطبق له في رغيفين ولا 3.
بدليل ان في ناس مثلا قاعدين عاملين رغيف ايه؟ رغيف كبير شويه، هو ده. فيجي ايه؟ يبقى طيب صيغه المبالغه اذا جاءت في الاثبات واذا جاءت في النفي، قال لك لها معنى في الاثبات ولها معنى في النفي. فاذا قلت فلان اكال او اكول، اثبتت المبالغه، اثبتها ولا نفيتها؟ يبقى يثبت الاصل من باب اولى. يبقى لما نقول اكل واكول يبقى اكل من باب اولى، اذا كان بياكل كتير ده يبقى اكل ولا لا؟ ده هو اكل واكل ويا بعضه. يبقى اذا اثبتت صيغه المبالغه يبقى اثبتت الاصل الاول من باب اولى على الاول. طب واذا نفيت صفه المبالغه مش لازم تنفي الاصل، مش لازم ما تنفيش الاصل. فلان ليس باكول انما اكل. طيب ربنا هنا بيقول ايه؟ وما ربك بظلام. ظلام دي مبالغه في مين؟ في ظالم. هو نفاها ولا اثبتها؟ طب ما دام نفاها ليس بظلام يبقى ايه؟ يبقى يثبت انه ظالم. شفت ادي الكلام. ما شاء الله يا مولانا. نقول له لا، ما هو الظالم ده الظلم منفي، بدليل انه جاء مرة بالفعل مجرد على المبالغة. ولا يظلم ربك خلاص. وما ظلمنا يبقى جاب الاصل. يبقى اذا القاعدة هي ان المبالغة اما ان تكون مبالغة في الحدث في ذاته والمرات هي، واما ان تكون المبالغة في عدد المرات والحدث هو. خلاص. بعد اذا نفيت المبالغة يبقى مش معنى ان ذلك ان الاصل منفي، لكن اذا كنت تثبت المبالغة يبقى يثبت الاصل من باب اولى، لان الاصل اقل من المبالغة. فاذا ثبتت المبالغة يبقى على هذا الضوء عايزين نشوف النص. وما ربك بظلام، ظلام مبالغة والله نفاها. يبقى ما دام نفى المبالغة يبقى ما نفاش الاصل، يبقى على هذا يبقى ظالم والعياذ بالله. مش معنى كده نقول له لا، هو قال وما ربك بظالم للعبد، بظلام للعبد. ده بيقول بظالم للعبيد مش ظلام للعبيد، لان لما يكون العبيد دول كلهم كل واحد هنظلمه ظلم يبقى كررنا الحدث ولا لا؟ ما شاء الله. يبقى ظلام لان المظلومين هيبقوا عبيد مش عبد واحد، يبقى ظلام بالنسبه لايه؟ لتكرار الحدث. طب والظلم ده ايه؟ ان قوي يجي على ضعيف وياخد حقه، يبقى الظلم رهن القوه والقدره. فاذا اراد الله ان يظلم يبقى ظالم ولا ظلام؟ بقدرته ده يبقى ظلام. او ان كان الظلم على قدره يبقى ربنا ما حدش يستعمل انه ايه؟ انه يظلمه. يبقى اذا النص مشي ولا ما مشيش؟ مشي. الله اكبر يا مولانا. ذلك بما قدمت يداك وان الله ليس بظلام للعبيد. ليه مش بظلام للعبيد؟ لاننا جرمنا الفعل ووضعنا عقوبه عليه وما كنا معذبين حتى نبعث ايه؟ رسولا. وما عندوش حاجه يقول لك انا عملت النهارده مفيش اثر رجعي. نقول له لا، ده هي من الاول كده. ومن الناس من يعبد الله على حرف. معنى يا عبادة الله أن تطيعه فيما أمر وأن تجتنب عما نهى، هذه العبادة. في واحد يعمل كده بس إذا عمل كده وفي خير دايم له كده يبقى مبسوط، إنما إن جات له حاجة من الشر كده ومش عارف إيه ينقلب على وجهه. يقول له لا، هو ربنا عايز اللي يقبل على العبادة يقبل عليها على إنها قد تكون فتنة لك. فلازم تبقى إنسان في إيمانك إيه؟ ثابت. الأحداث والمش عارف ما تهزش إيمانك بربك. ليه؟ أنك ما آمنت بالله إلا لأنك علمت أنه حكيم وأنه عادل وأنه قادر وأنه قهار. يبقى ما دام عرفت كده يبقى اللي يجري عليك لازم تاخده في ضوء هذه الصفات وتستحمل. يبقى فأفكارك لازم لها حكمة. ليه؟ أم قال لك يمكن مش ليك أنت، يمكن لأولادك. أولادك مش عايزين إن نشأوا في النعمة يبوظوا،
فربنا خلاك يا دوب عمال تجيب لهم وتاكلوا مش عارف يا دوب، ومش عايزك تطغى. اما كلا ان الانسان لا يطغى رآه استغنى ونبلوكم بالشر والخير ايه؟ فتنه. فلازم تعرف دي. يبقى اذا تدخل على الايمان وانت مؤمن بحكمه ربك في كل ما يجريه، سواء كان نعيما او بؤسا. نعيم ادي انت طبعا تبقى مبسوط مع نفسك مبسوط. بؤس يبقى تقول لازم له حكمه. عييت والله مانيش عارف ان عييت وقعدت في البيت ليه؟ ايه اللي هيحصل بره؟ ربنا عاشنا عنه. ايه اللي خلى العيال يتلخموا؟ البيت كله يتلخم في مرضي ويترزق. ما يمكن. ولذلك شوف كنا عملنا احصاء في بلادنا يعني البيت دي فيه فلان وفلان اولاد فلان، واحد ماشي كويس وسلوكه حلو قوي، واحد منحرف. اهي البيئه واحده والاب واحد والمؤمرة وكله وفي مدرسه كله حاجه. شو انا يعني ده كده؟ الناس العقلاء بقى اللي كان فيه ناس عقلاء كتير حكماء من الريف يقول لك شوف بقى بالك الواد ده مهدي ليه؟ اصل الفتره اللي كانت فيها تكوين الخلق والواد ده صغير ابوه كان حصل له كذا كذا وقعد 6 سنين قاعد مريض في البيت. ساعة يعني 6 سنين ابوه قاعد مريض في البيت، طبعا لا فرقه وابوه مريض مش هيقعد يفكر بقى يطلع يفلكح ولا بتاع، قاعد. والولد ده هو ابوه كان ياما بيتاجر في القطن وجاب بقى ايه فلوسه بقى يغدق. يبقى اذا قد يكون الامر سبب هدايه الايه النشأة اللي عندك. انت يمكن ما تطغاش انما اللي حواليك يمكن ايه يمكن يدخل. فتلاقي كل واحد مع انهم الايه من بيئه واحده من اب واحد وام واحده وفي بيت واحد، وبعد ذلك في واحد تاني يجي يقول لك يا اخي الولد ده مستقيم وبينجح كل سنه والواد التاني مش عارف مثلا، تقول لك اصل الواد ده هو صحته ضعيفه ولا بيقدرش مش عارف ايه، فما فيش الا له قاعد يقرا كتب والبتاع، انما دوك ايه متعطش وتمل بيجري وبيروح. الله، يبقى شويه المرض وشويه اللي مش عارف ايه مخلين الواد ايه. اذا فالابتلاءات لها ايه؟ لها مغازي. ما دام نشأة من حكيم، ما دام مش جايه منك انت وجايه من ربك فوقك كده، قدر جرى عليك، مش جريته انت على نفسك، لا، يبقى لازم له حكمه. فاللي بيعبد ربنا لازم بيعبد على اساس انه اله حكيم بيبتلي بالخير وبالايه وبالشر، وبعد ذلك يقبض النعمه عن واحد لان لها فيما ايه مصلحه، يبسط الرزق لمن يشاء وايه ويقدر. الله، تبقى ما دام كده يبقى يفضل ايمانه ايه قوي. في واحد تاني من يعبد الله على ايه؟ ما هو الحرف؟ الحرف ده لازم تفهم منه الطرف. زي واحد يدخل يلاقي جماعه كده ويقعد على الحرف في الاخر كده، الطرف ده ما يبقاش فيه تمكن عاده. يعني ناس جم على رصيف ولا على بتاع ده ضربزين كده وقعدوا يقعدوا وبعدين واحد ما لقاش الا حته على الايه؟ قطع على الحرف الطرف، يبقى قاعد انما قاعده مش ايه متمكنه. يمكن بس اي واحد حرك كده ايه يعني اهو في واحد هيعبد الله بس على حرف مش متمكن من ايمانه، لما يصيبه خير يبقى مبسوط يا ده الايمان ده حلو، يشوف الاستقامه عملت ايه مش عارف ايه، وبعدين ان جات له حاجه ايه انا مش عارف ايه. ومن الناس من يعبد الله على ايه؟ عباده غير متمكنه باليقين، اللي يصدر عن الانسان المؤمن باله حكيم يجري على عبده الخير له. لكن الثاني على حرف، ان جاله خير وان جاله شر انقلب على وجهه. ومن الناس من شوف ما سابش ولا حاجه من هواجس النفس البشريه. ومن الناس من يعبد الله على حرف. انتوا عارفين شفا كرف هان فانهار به نعم. فان اصابه خير اطمأن به وان اصابته فتنه انقلب على وجهه. شوف بقى اصابه خير، يا انت ما تقولش اصبت الخير، انت ده الخير هو اللي جاي لك. اصابه الخير يبقى انت مش اللي تبحث عنه. ولذلك يرزقهم من حيث لا تحتسب، لان انت لما تروح لخير تبقى احتسبته ورايح على مش عارف ايه، وبعدين يجي لك من حته ثانيه، يبقى الخير هو اللي بيدور عليك. ولذلك يقول لك ايه؟ رزقك بمكانك اعلم منك بمكانه. يعني الرزق عارف عنوانك، انت ما انتش عارف عنوانه. يمكن تروح لحته مش عنوان الرزق ما تترزقش منها،
لما جم في المكان قال لك يا سلام المطر نزل والغله ايه مش عارف وهنعمل وناخد غله قد كده ونصدر قد كده ومش عارف ايه قد كده، وبعدين جه في ساعه مش عارف ايه جالها شويه ريح سموم ضيعتها. خلاص بعد ما كانوا بيقولوا هندي للناس ياكلوا مدوا ايدهم لناس ياكلوهم. يبقى رزقك بمكانك اعلم منك بمكانك، يعني فسرها بقى كده، رزقك عارف عنوانك ما تتعبش نفسك. ابن أزينة كان شاعر وقعد في المدينة والحالة بتاعته بقت شديدة. قال انت كان لك صحبة بهشام بن عبد الملك الخليفة، فروح للشام علشان يعني يديك من خير الخلافة، يعني ما تروح كده يديك هدايا والطاف ومش عارف ايه. فتنه رايح قالوا هو ابن أزينة موجود، قالوا تفضل اهلا وسهلا. فلما سألوا قال له حالتي مش عارف ايه وبتاع ما هم كانوا علماء وفاهم. قال له يا عروة ألست القائل الشعر بتاعه يعني لقد علمت وما الإسراف من خلقي أن الذي هو رزقي سوف يأتيني. مش أنت اللي قايل كده؟ طب إيه اللي خلاك تيجي لحد هنا بقى؟ فماذا قال؟ كسر خاطره. قال له جزاك الله خيرا يا أمير المؤمنين، لقد ذكرت مني ناسيا ونبهت مني غافلا. وراح منصرف وخارج. فلما خرج طلع على ارجع هشام قاعد بينه وبين نفسه، قال رجل جاءك من كذا وكذا وضرب اكباد الابل قد كده وجاي لك يبغي خيرك، تقوم انت ترده بالشكل ده، يعني أنب نفسه. فجاب الرسول من رسله وحملوا الهدايا الكثيره وقال له خلي الركب ده يلحق ايه ابن أزينة في الطريق. يمشي الركب كل ما يروح في محطه يقول له والله ده كان هنا ومشي بقى له قد كده. كل ما يروح محطه يلاقيه مشي الى ان ذهب الى مكانه. التفت على الباب يطرق عليه فاخترع، فقال له انا رسول امير المؤمنين، وامير المؤمنين بعد ان ذهبت يعني أنب نفسه على أنه وقف منك هذا الموقف وأرسل إليك هذه الهدايا. قال له يخليه يكمل، أسعى له للرزق يعني فيعنيني تطلبه ولو قعدت أتاني لا يعنيني. يبقى كمل البيت ولا ما كملش؟ يبقى كمل البيت. الله أكبر يا مولانا، الله أكبر يا مولانا، ما شاء الله يا نور النور. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير يبقى هو اللي يجيله، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه. ما قالش وإن أصابه، كان يقابل الخير إيه؟ شر. أما قال لك ده هي فتنة قد تنجح فيه، تقدر تخليها خير برضه. وإن أصابته فتنة اختبار وابتلاء انقلب على وجهه، يعني عكس الأمر، بعد ما كان عابد يطلع بيهم. خسر الدنيا والآخرة. ما هو أصله إيه؟ أصابته فتنة وما نجحش، يبقى خسر الدنيا ولا لا؟ وخسر إن عبادته انخدشت ما عادش تنفع. ذلك هو الخسران المبين. في خسران مش مبين اللي يعوض، يقول لك في عوض، انما الخسران المبين اللي يطوق الواحد يبقى خسر الدنيا وخسر الايه. انما لما يخسر الايه الدنيا يمكن يكسب بالصبر والرضا، يكسب الايه. ولذلك يعني مثلا بنقول اللي مثلا يموت لها ولد عزيز عليها وواحدها وعاملين عليها الدنيا مناعه، نقوم نقول له والله ان كان حبيب عندكم بيعوه غالي، خدوا به الجنه وارضوا، والا تبقوا خسرتوا به دنياكم وتخسروا به ايه؟ لا، خسرنا دنيانا نكسب اخرانا بقى بالصبر والاجر نعم. فان اصابه خير اطمأن به، وان اصابته فتنه اي لم يكن شر، لان الفتنه عرضه انها تقبل فيكون خيرا ايضا. يبقى كل اللي يصيبه ايه؟ عجبا للمؤمن كله ايه؟ امره خير. ان اصابه خير يبقى شكر، وان اصابه تاني غير الخير يبقى ايه؟ صبر. نعم. ولذلك الناس المتمكنين بيقول له كيف حال الزهاد فيكم في بلادكم؟ قال له ان اصابنا خير شكرنا
وإن أصابنا شر صبرنا، ذلك حال الكلاب في بلغ. قالوا دي ايه؟ ما حال الكلاب الخير. قالوا احنا بقى ان اصابنا خير اثرنا، وان اصابنا شر شكرنا. هذا الكلام اللي عندنا. ما هم كانوا يقعدوا مع بعض يتعلموا مع بعض، يعملوا ليه؟ مش بانهم بيتباهم، ما هو اصل في شيء اسمه باهاه، انا بدي اتباهى عليك وانت تتباهى علي، انما انا شايفك سالك طريق الله وانا برضو متهوم ومحسوب على طريق الله. اكملي دقت حلاوه عندك اقول لك اوعى تفتكر ان دي الغايه، ده في منازل اعلى جدعا كده وتلحلح. يوم يقعد مثلا يقول له اهو، ما يقول له اتشتاق الى ربك؟ قال لا. قال له الا تشتاق الى الله؟ قال له لا ما اشتاقش. استعجب، قال له انما يشتاق لغائب ومتى غاب حتى اشتاق. يبقى بيقول له يا اخويا ما تقفش على العتبه بتاعت الفتح، ده في مراقي تانية. يبقى مش بيقولها له عشان يتعالى عليه، ده بيقولها له عشان يتعالى يبقى زيه. شوف الفرق بين ايه؟ بين الاثنين. وان اصابته فتنه انقلب على وجهه خسر الدنيا والاخره ذلك هو الخسران الايه؟ المبين المحيط اللي ما فيش يعني المحيط هو مطوعه. يدعو من دون الله ما لا يضر، يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه. يضره وينفعه؟ والله يا اخي ده يضره لانه مش بيروح بسبب النار. قال لك لا مش هو اللي ضر، ده اللي ضر اللي كان هو بيعانده. هو بيعاند الربوبيه، بيعاند، يبقى مش ضر هو وداه النار، مش هو اللي ودى النار، ده المجازي هو اللي ودى النار، انما الصنم هو ما ضرش. طيب قال لك لا، يدعو من دون الله ما لا يضره ان لم يعبده وما لا ينفعه ان عبده. يبقى حاجه ايه؟ هدف. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه، ما لا يضره ان امتنع عن عبادته وما لا ينفعه ان عبده. ذلك هو الضلال البعيد. الله. طب انت تطيع مين؟ انت تطيع اللي هو بينفعك في اي حاجه او يقدر يضرك في اي حاجه، تبقى تطيعه. واجعل طاعتك لمن لا ايه تستغني عنه. مش قلنا كده الانسان؟ ولذلك دي لو انهم في النظام التربوي لقنوها للابناء ما كانش فيه واحد بره يغري ولد بالفساد، يقول له تعالى نلعب قمار، تعالى نشرب خمره، تعالى نشم، تعالى. ولد يغري ولد من بره يقول لا، ده انا ما شفتش ده لما بقيت جدع كده وصاحبي. انما ابويا وامي اللي عمالين من صغري عمالين، ان كنت بشق بيمسحوني وان كنت بجوع بياكلوني وبيلبسوني، وهم اللي مش عارف بيعملوا ايه. ان كنت سامع توجيه حد اسمع توجيه مين؟ توجيه ابويا وامي اللي ايه؟ اللي نفعوني ولمعي، هم اللي يقفوا لي. انما انا اسمع توجيه واحد ما عرفنيش الا شاب كده كويس ومش عارف ايه، يبقى لازم دي تطعم بقى العيال. يا ولد مين اللي بينفعك؟ ابويا وامي هم اللي بيعملوا لي كذا وكذا وكذا وكذا. وطب ولما تعي هم اللي يهديوا عليا ويجيبوا لي على الطبيب ومش عارف ايه. مين اللي بيجيب لك لما تجيلك ساعه يجيب لك حاجه تدفيك؟ يبقى الله، يبقى دول هم اللي نافعين. يبقى اوعى تأتمر بغير امر من ينفعك. انما تطلع بره يجي واحد يغريك بالبتاع وهو ملوش دعوه ولا بخيرك ولا بشرك، فلازم دي تطعم منها العيال، عشان لما يجي واحد يقول له مثلا حاجه يسخر منه ولا يطوعوش. يطوع مين؟ يطوع ابوه وامه. يدعو من دون الله ما لا يضره. شوف دائما الضر والنفع، يجيب الضرر الاول. ليه؟ لان ضرر المفسده مقدم على جلب المصلحه، لان المفسده خروج الشيء عن استقامه تكوينه. النفع يجيب لي حاجه زي دي، انما المضر هياخد ينقصني حاجه. فقال احسن ان انا اكون لا انقص ولا زيد. فلما تيجي في شيء مفسده وشيء فيه خير نقدم ايه؟ ندفع عنه، نشتغل بايه؟ درء المفسده. انا قلت زمان هب ان انسانا معاه تفاحه وهيحذفها لك، وواحد تاني معاه حجر وبده يزقلك بيه، والاثنين ايه؟
وجهه البتاعه كده. بالله تاخد التفاحه وتسيب الحجر؟ لا، ابدي الحاجه اشوف الحجر. يبقى اسمها درء الايه؟ درء المفسده مقدم على ايه؟ على جلب المصلحه. يدعو لمن ضره اقرب من نفعه. طب هو قال لا يضر ولا ينفع، قال له والله بالمكاس حتى يبقى هو الضرر هيكون سبب في ان اروح النار، يبقى بقى السببيه فيه ولا لا؟ طيب لا يا سيدي، والى لقاء اخر.